موقع سومر أونلاين. مجلس الوزراء، هذا مجلس الوزراء حاليا. بارك الله فيكم. شنو هي؟ موقع سومر أونلاين.